وهاد الناس راه جايين، نهار غيجيو d'autres sponsors معاهم، راه c'est pas شنو هي الضمانات اللي عندك السي سعيد pour être sûr que هاد l'affaire اللي كدوي عليها ما غادي تكملش بحال ديال كاشكار ولا بحال ديال خليفه؟ شنو هي الضمانات اللي عندك؟ حيت دابا الفلوس اللي خرجوها السي سعيد راه طمعوا الناس، صعيبة من بعد تقول لك لا سمح لي وما كتبش هذا الشيء وهذاك الشيء و le montage ما. شنو هي الضمانات اللي عندك؟ السلام عليكم الاخوان، كيف حالكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير. في فيديو جديد، الناس اللي باقا ما اشتركوش معنا دير اصاحبي follow، دير معاك شي j'aime اصاحبي. علاش اصاحبي ما كتديرش j'aime اصاحبي؟ كتنسى اصاحبي ديك j'aime اصاحبي، حشومه عليك والله، انت حشومه عليك اشي. دير معاك j'aime اصاحبي وخلي شي commentaire زوين بحالك اصاحبي. الا كنتي اخويا كتشوفنا كنستاهلو اخويا. شنو زعما حنا ما كنستاهلوش زعما ديك j'aime هذيك ولا شنو؟ كنستاهلوش اخويا. كده بيبص للسادة المشاهدين ويقول لهم يعملوا like و subscribe للموقع. هقول لهم ايه؟ يعملوا subscribe. اعملوا لك strike للبتاع. حسبان في راديو مارس تيقول وتاكد بانه غادي يخرج الرجاء من الازمة اللي فيها، زائد غادي يشيط الخير، لانه فعلا تيقول لك انا négociيت مع هاد الناس المدة ديال سنة باش وصلت معاهم هذا القرار. راديو مارس تيقولوا ليه واش متاكد السي حسبان، لانه هذا الرقم رقم ضخم، 15 مليار ماشي رقم ساهل، زائد الناس ولاو كيطمعوا، كيشوفوا الفلوس، كيسمعوا 15 مليار، الاقاويل كدور، ما تجيش حتى الاخر وتقول لهم لا راه حكا وتبدل لهم المونتاج، راه هاد الشركة هادي ما بقاتش خدامه وكذا، راه الناس راه ما غيرحموكش. تيقول لك سعيد حسبان انا رجاوي زائد ساكن في كازا، ما غاديش نجي وندبح راسي براسي، ما يمكنش، انا رجاوي وكلشي كيعرف المسكن ديالي، انا راه ماشي مسطي. ما عرفناش الاخوان واش هادشي بصح ولا لا، اقاويل كثرات، الاشاعات كثرات، حتى شي حاجة ما رسمية. كيف ما قالوا الناس القدام، تبع الكذاب حتى لباب الدار. ومن الاخوان نجي نشوفوا شنو قال السي سعيد. الرجاء من بين الفراقي في المغرب وفي افريقيا عندهم الشعبية الكبيرة كاع في القارة. غير انا بغيت نسولك، بحال دابا des cas طراو فراقي عالميين بحال l'OM، كان جا واحد الوقيته غيجي واحد l'homme d'affaires algérien السي خليفة والخليفة Airways et cetera، وعرفنا كي سالت l'histoire. canadien. وجا جون كاشكار le canadien. الضمانات c'est l'écrit، الضمانات c'est l'engagement suite à la discussion on était شنو هي الضمانات اللي عندك السي سعيد pour être sûr que هاد l'affaire اللي كدوي عليها ما غادي تكملش بحال ديال كاشكار ولا بحال ديال خليفه؟ شنو هي الضمانات اللي عندك؟ Avec des حيت دابا الفلوس اللي خرجوها السي سعيد راه طمعوا الناس. Démarré معايا غير 1 مليون 5، 1 مليون 3 si vous voulez. صعيبة من بعد تقول لك اسمح لي وما كتبش هاد الشيء وهذاك الشيء والمونتاج 1 مليون 5، من بعد 3، من بعد وصلنا 5 و ainsi de suite. كنهضروا حتى قنعنا هاد الناس و ils étaient convaincus بانهم ils sont prêts. وهاد الناس راه جايين، نهار غيجيو d'autres sponsors معاهم، راه c'est pas on a pas besoin غير هما بوحدهم، غير هما ça sera le levier dans le sens c'est que باش نبداو ونطلعوا للراجا، لان الراجا il mérite mieux que ça. وهذا le chiffre il est peu par rapport l'emblématique الراجا، par rapport l'historique ديال الراجا، راه il mérite mieux que ça. Si je dis le chiffre الاخر غيضربونا بالحجر، je préfère le garder moi-même. فهمتي ولا لا؟ انا غير ن démarre، on met le train sur les rails، حيت هاد الناس الا تتقول لي ما يمكنش، انا غدا الا خديت هاد الناس dans les 15 jours qui suivent ne viennent pas، ما نمشي بحالي انا. Donc انا je serai plus، ما نقدرش نسكن كاع في الدار البيضاء ولا في المغرب، فهمتيني؟ انا je suis pas fou pour être suicidaire. Voilà, suicidaire, hein, attention, tu t'annonces. Et dire des chiffres غير هكذا à la hâte، لان انا المشكل ديال الناس ما كيفهموش بالزربه. Il y a des gens qui sont clever, qui sont des gens qui sont in. J'ai reçu des messages positifs من الناس، من رجاويين اللي تيقول لك حنا معاك، on est pour avec tout ça. Qui a de l'argent, on amène un flux d'argent. Le nerf de la guerre ديال ال problème ديال الرجاء هو مشكل الامن، هو الفلوس. ديال الفلوس. فلوس. شنو هو التشريح ديالك ديال الوضعية ديال الرجاء؟ هاد الظروف هذه، شنو هو الارقام اللي عندك ديال انا j'ai pas envie de sortir rapport لا rapport financier، التقرير المالي وصل؟ لا، ما توصلنا بوالو. لا، on peut pas faire التقرير المالي لان on est en mi-saison. On peut pas mettre un rapport financier en mi-saison. Dans ce cas, il y aura une photographie réelle de la situation. C'est-à-dire des grandes lignes, des slides concernant le سميتو. Suite à ma discussion avec le président sortant, j'ai vu quelques chiffres comme ça et tout. Dans ce cas-là, le Raja, il est chaotique. Hein. في le détail ديال les chiffres، غير سي سعيد نبقاو في هذه القضية ديال انت وليتي candidat، ترشحتي الرئاسه، جيتي قلتي راه عندي واحد ال projet، انا غادي نجيب 15 مليار سنتيم، 5 مليون درهم. نوضح، ماشي غير جيت، انا à chaque fois lorsque je sens que le club a besoin de moi. تنلبي الدعوة على اساس بان pour sauver le club، لان tout ça reste de côté، j'ai pas enfin pour prendre la présidence، ناخذ الكرسي، لان déjà جربتها. غير باش نوضحوا لبعض الناس اللي تيقولوا حسبات، انا je suis un homme de crise pour résoudre le problème du Raja. الصباح لينو قال sapeur-pompier، انت هو le sapeur de. لا، غادي نرجع، شوف، احنا باقي عندنا الوقت، غادي نرجع حتى le bilan اللي كنتي انت رئيس كاع، اش درتي في الرجاء واش جبتي مع الرجاء. انا هاد القضية ديال 15 المليار، c'est ce qui a été، هادشي اللي تقال، donc 5 مليون درهم على 3 سنين، 50، سمحوا لي، 5 المليار كل عام. 150 millions de dirhams étalés sur 3 ans. واش هضرتي على هذه القضية مع هاد les dirigeants d'aujourd'hui؟ لان كاين واحد ال message ديال عبد الله بيروي اللي كيقول بان الا كان هادشي بصح نيت. Mais كاين، انا تنقول له convoque l'assemblée. Non. Franchement, si زعما ça se relève de la folie de la part de M. Hassan، avec le respect que je t'ai، il annonce quelque chose devant le monde entier، d'ailleurs la présidence ما يجيبهاش. لا، دابا انا معك السي خليفي dans le même. منين جاي؟ لا، imagine، نرجعوا لك، غنمشي غير في le fait que sinon كنت نضرب بالحجر. J'habite Casablanca، je suis rajaoui. عارفين فين. Il y a mes enfants, ça, toute ma famille, mes affaires, ils sont à Casablanca. J'ai géré Casablanca. غنجي اليوم lancer un chiffre mensongère pour dire، لان هذا المشكل ديال l'électrochoc اللي وقعت هي نهار اللي قلت لكم، نهار خديت la présidence ودرنا l'audit وعطيتكم un chiffre de 160 millions de dirhams plus les impôts qui étaient exigibles، هي 230، 220، 223 millions de dirhams. 22 مليار. كلشي تخلع، mais هاد الناس ما فهموهم après 4 ans، je suis pas là censé باش نقول لهم غتفهموا. حتى هذا الرقم اللي قلنا لهم les a choqués. Le Raja mérite mieux que ce chiffre-là. ديال سي سعيد حسبان، سمعتي انت سعيد حسبان، اش بان لك الخرجه الاعلامية ديالو؟ و bien sûr واش قنعك سعيد حسبان خلال حلقة او صباح اليوم؟ شوف، هذا باش نقول لك، انا بعدا ما تنتقن. الرجاء من بين الفراقي في المغرب وفي افريقيا عندهم الشعبية الكبيرة كاع في القاره. غير انا بغيت نسولك، بحال دابا des cas طراو فراقي عالميين بحال l'OM، كان جا واحد الوقيته غيجي واحد l'homme d'affaires algérien، السي خليفة والخليفة Airways et cetera، وعرفنا كي سالت l'histoire. Canadien. وجا جون كاشكار le Canadien. شنو هي الضمانات اللي عندك السي سعيد pour être sûr que هاد l'affaire اللي كدوي عليها ما غادي تكملش بحال ديال كاشكار ولا بحال ديال خليفه؟ شنو هي الضمانات اللي عندك؟ حيت دابا الفلوس اللي خرجوها السي سعيد راه طمعوا الناس، طمعوا بالمفهوم الايجابي، صعيبة من بعد تقول لك لا سمح لي وما كتبش هذا الشيء وهذاك الشيء ولا المونتاج ما. شنو هي الضمانات اللي عندك؟ استاذ، راه الضمانات c'est l'écrit، الضمانات c'est l'engagement suite à la discussion، on était ensemble pendant، c'est pas جيت اليوم ولقيت هاد الناس محطوطين ومشيت عندهم. راه une négociation، une tractation depuis une année، avec des échanges mails، avec des discussions. Alors au départ, ils ont démarré معايا غير ب 1 million 5. 1 million 3, si vous voulez, je vous montre après l'émission. Mais les mails, on a démarré à 1 million 5, من بعد 3, من بعد وصلنا 5, و ainsi de suite. كنهضروا.